السلام عليكم بناتي، ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم راح نقدموا مع بعضنا طبق سلطة شلاضه مشرشفه شهي وخفيف وظريف ومليحه l'estomac، مليحة تساعد على الهضم. ونغسلها مليح في الماء وننشفها ونقطعها شرايح ونقطع معها الخضر، من حبيبه طوماطيش، حبيبه خيار، شوية زيتون اخضر وموف، وعندنا شوية تاع fromage rouge، حبيبات من ال cornichon، maïs، نقطع كلش قطع صغيرة. شوية تاع fromage rouge مقطع ثاني صغير، ولا فرماج اللي عندكم موجود، يعطي له نكهة ويزيد في التغذية. نقطع قطع صغيرة. نقطع كلش مع بعضه وندير نخلط مع الشلاضه. ها شوفوا كيفاش راني ندير. ونسقيها بشوية زيت زيتون، وندير عصره تاع قارص، نعصر فيها القارص باش تبدلها بنه مليحة. اللي يحب يدير sauce vinaigrette يدير، ونخلطها. الاوراق تاعها يسهلوا الهضم، مليحة l'estomac، خفيفة. نحطها في الطبسي تاع التقديم. نبدلوا شوية في السلطات، نوعوا فيهم شوية. نقدم على هذا الشكل. تبداي بها كمقبله، تسهل لك الهضم ومليحه، تهبط السكر شوية خاطر فيها المرارة هذيك، فيها شوية المرارة هذه السلطة، وشهيه طيبة.